مرحبا بكم في كأس إفريقيا المغرب 2025. نتمنى للجميع حظ سعيد، وديما مغرب، الكاس في المغرب وغادي يبقى ان شاء الله هنا. اليوم ماشي بحال اي نهار، اليوم نهار الكره، نهار الرجوله، نهار اسود الاطلس. اسيدي، راه قلبي عامر بالحماس. خاصنا نمشيو بعقلية الفوز ونشجعوا باحترام. طبعا، ولكن الا سجلنا هدف راه غادي نطير السلهام ديالي من الفرحه. السلهام واجد، القبعة واجده، ثلاثي سلال هكيكي باينه. راك واجد اكثر من اللاعب الاحتياطي. يلا بينا، الملعب كيسنوانا والتاريخ حتى هو. كتحس بهاد الطاقة في الطريق؟ اييه، هذه طاقة الجماهير المغربيه. هاد المنتخب راه تربيه، انضباط وتاريخ، وزيد عليها قلب كيلعب حتى اخر دقيقه. سمعتي الهتافات؟ راه قربنا. هاد الصوت كيعطي القوة حتى للاسد. الملعب هو الفيصل بين الفائز والخاسر. واحنا جايين عازمين من اجل الفوز. شوف الناس، شوف الألوان. الاحمر والاخضر روح بلاد كامله. واحد، جوج. سيرو سيرو! من هذه اللحظة كلنا مغاربة بقلب واحد. الله، الوطن، الملك. بدأت بدأت. شدوا النفس، هذه البداية، هذه البداية. سواء فزنا ولا لا، التشجيع واجب. والمغرب ديما في القلب.